بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 29 فوائد لغوية. اقرأ وافهم واحفظ. هذه الكلمات أو هذه الفوائد لغوية تقرؤونها ثم تفهمونها ثم تحفظونها. جيد. فهذه فوائد لغوية. ما معنى فوائد لغوية؟ معنى فوائد لغوية أن هذه كلمات تستعمل مكان بعضها البعض. يمكن أن تقول لشيء، تستعمل تعبيرات كثيرة لشيء واحد. مثلا الخلق، التكوين. يمكن يعني تعبر عن الخلق والتكوين بتعبيرات مختلفة. مثلا تقول خلق الله الخلق وفطرهم، تقول فطر الله الخلق. تقول ذرأ الله الخلق. جيد. برأ الله الخلق، أنشأ الله الخلق. بهذه الطريقة يمكن أن تعبر عن شيء واحد بتعبيرات مختلفة وكلها تؤدي معنى واحدا. مثلا خلق الله الخلق وفطرهم وذرأهم وبرأهم وأنشأهم وجبلهم. يقال طبع الإنسان على الخير، أي جبل عليه، صارت طبيعته على الخير. جيد. بهذه الطريقة تحفظونها. الخلق والتكوين: خلق الله الخلق وفطرهم وذرأهم وبرأهم وأنشأهم وجبلهم. ويقال طبع الإنسان على الخير، أي جبل عليه، صار الخير طبيعة له. طلوع الشمس وغروبها: يمكنك أن تقول طلعت الشمس، بزغت الشمس، أشرقت الشمس، أضاءت الشمس. هذا للشروق، طبعا للطلوع. أما للغروب يمكن أن تقول غابت الشمس، غربت الشمس، وأفلت الشمس فلما أفلت. طيب، بهذه الطريقة يمكن أن تعبر عن شيء واحد، عن معنى واحد بتعبيرات مختلفة. طلعت الشمس وبزغت وأشرقت وأضاءت، غابت الشمس وغربت وأفلت. الحر والبرد. جيد. شيء حار وشيء بارد. كيف تعبر عن الحر والبرد؟ يقال يوم صائف وقائض، أي شديد الحر. ويقال يوم قر، أي بارد. جيد. فيمكن أن تعبر عن يوم صائف وقائض. تقول اليوم يوم صائف، ما معنى؟ أي شديد الحر. ويمكن أن تقول اليوم يوم قائض، ما معنى يوم قائض؟ ما معنى؟ شديد الحر. ويمكن أن تقول يوم قر، ما معنى القر؟ أي بارد جدا. طيب، البرق: أومض البرق وبرق ولمع وسطع، تلألأ وأنار وتوهج وأضاء. كلها بمعنى روشن هنا، چمكنا. طيب، السكن. سكن معنى رهائش، رهنا. يقال استوطنت المكان، استوطنت المكان، أي جعلته وطنا، أي سكنته وقطنته وهو مسقط رأسي. مسقط رأسي मेरी جائے پیدائش. جيد. النوم: يقال رقد الرجل ونام، أي هو في سبات عميق وأخذته سنة، أي النوم الخفيف. والقائلة نوم الظهيرة. كل هذا بمعنى النوم. السهر ضد النوم، الإنسان لا يطاوعه النوم، يكون ساهرا. يقال سهرت وأرقت وما اكتحلت عيني بنوم. المجاعة: إنسان يكون جائعا. يقال أصابتهم مخمصة وسنة وجدب وقحط. العطش: يقال أصابهم عطش وظمأ والغلة. كفاف العيش: يقال هو في كفاف العيش ودعة منه وقانع بما عنده، गुजारे की रोजी. سعة العيش: وسعت وللروزي. يقال هو في رفاهة من العيش. يقال مثلا يمكن أن تقول هو في رغد، أو هو في رخاء، أو هو في يسر. فهذه الفوائد اللغوية يعني رقم أول، هذه تحفظونها. جيد. بارك الله فيكم، وتسمعونني غدا إن شاء الله في المجموعات. جيد. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم بعد ذلك سندرس الدرس 30، الموضوع الثاني بيتي. هذا يكون إن شاء الله الدرس المقبل بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.